قتلاتني هاد المعدة هادي، ما عرفت مالها كاع، بغاتش تزقل معايا. قاتلنا غير الخبز واتي الخبز واتي الخبز واتي، الغلا كلشي غلا. اش غتاكل دابا؟ طاطا 160 بصله، غير 160 160 160 كيتسابقوا، ما نعرف شكون غيوصل 200 ريال. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير سيدي؟ بخير؟ لاباس. كي داير شوية هانيه؟ لاباس الله يبارك فيك. لاباس الحمد لله. كي داير بخير؟ لاباس الحمد لله. قول لي عافاك. الدار ديال الشرقاويه عافاك فين كاينه؟ الشرقاوي مازال غتزيد شوية لقدام. علاه عليك لاباس؟ كان عنده شي واحد البقرة. بغينا نعالجوها ان شاء الله، راه عيانه شي شوية. ايوا كمال على الله، داكشي باش كنسول عليه. قالوا لي كاين في هاد الجوايه هادو. انت طبيب؟ انا الطبيب ديال الحيوانات، بيطاري. وجابك الله نيت. شوف مالي راه قلبي كيتزير عليا هاد الايامات، ومع هاد الغلا هذا وقيله توقف ليا قلبي. ولكن انت خصك تمشي للطبيب ديال الناس، الطبيب ديال الانسان، اما انا راه الطبيب ديال الحيوانات. وانت ما عنديش الوقت، انت جاي غير دوز لي الله يرحم الوالدين. ما يمكنش، انا راه قاري على الحيوانات والاخر قاري على بنادم. ما واخا غنداويك انا ما ندير لك والو. ياك الطبيب واخا طبيب راه ماشي بحال بحال. وداك الشيء اللي غيعطيك مول الكتيبة نعطيه. غير ندير انا، ندير السبب والكمال على الله يرحم والديك. او لا لا، تكا عليا، تكا واحد شي شوية هكذا، ارصه هكذا. مشاكل. القلب ديالي واقيلا توقف كاع ما نعرف. توقف وباقي كتهضر بلاتي. والله لا غادي نقيد لك واحد، علاحقاش دابا انت عندك واحد tremblement de terre في المعدة. غادي كيما شي حاجة صعيبة. لا ما صعيباش، غادي نقيد لك واحد le passé simple غادي قدهن به في الصباح وفي العشية، وغادي غير عندك يكون غالي. لا ما غالي والو، 1000 ريال. يبقى دابا انت واش بغيتي تشافى؟ وخليني ندير معاك اللازم. وغير ما يكونش غالي، راه ما عندناش هاد الغلا هذا. ما تكثرش عافاك الله يرحم الوالدين، دير غير شي حاجة. واش غادي نقولك، حاولوا شوية على راسكم، راه الغلا كاين. واش بغيتي تفقس راسك؟ واش غدير؟ ما عندكش كي غدير. وكتمشي للسوق كدير 4000 2000 ما كيدير لك والو. ايوا وتقتل راسك. ها انت غتمشي غتخلي موراك كلشي. ورا ديال الورقة بلاتي. ها انت تلفتيني كاع تديت معايا الورقة هاك. دابا هذا غي نمشي عطيوه ليا ولا هذاك غتدير لل pharmacie انا وغادي تعطيك الدواء وشريه. ما نمشيش غير للسبيطار د الحومه. ايوا كون مشيتي عند السبيطار كاع ما تحمقني انايا. هذاك دابا زعما يعطيوه هما الدواء. لا ما كاينش، هذا دي عند ال pharmacie انا غادي تعطيك الدواء وشربو وقول لها تسني لك ديك الورقة باش تعاود تعوض عليها. باش غنعوض عليها؟ تعوض عليها باش يردوا لك الفلوس ديال داك الدواء. لا مازال نعطيو يردوا ليا. دابا اش غادي انت سير جيب الدواء تشافى بعدا حتى نعاود نرجع لعندك وغادي نقول لك شنو غدير. فهمتيني؟ شري الدواء وتبع داك الدواء، دهن به في الصباح وفي العشية. دار لك شي حاجة تبارك الله، ما دارلكش راه غادي نرجع عندك في السيمانة المقبلة ان شاء الله. راه عندي الدوزان نقدر ندير لك العملية، نشوف لك ما تخافش، هذا غير ديال العملية. كنشرح هذا، كنشرح به الصدر ياك. وكنكوي به، ديك البلاصة اللي كتوقف عندك مرة. كنكوي به بهذا وكان صافي داك الشيء، داك الالم ما غاديش يبقى عندك. كما شي حاجة خطيره؟ لا لا ما.